اسمع اسمع الناس يتبعوا فيهم ونولي لكم. إن بلاستيك يناديكم، لا إله إلا الله، عليها نحيا وعليها نموت وعليه نلقى الله، لا إله إلا الله. الحوا هو الحوا والطنينة هي الطنينة، نحب النكاح والنكاح والقدام. يعني خاوتنا جميع انسان داير لها abonné ولا يتفرج live تاعها راهو مشارك في الشيء اللي راه دير فيه، لانه بلا بيكم نتوما مش راح يكونوا العباد هادو. ناس راهي كيما نقولوا هنا تستهزئ بالدين، راهي تنشر في حوايج اللي ما يقبلهمش لا ربي لا العبد، راهي تضر لكم في ولادكم، راهي تنشر لكم في الفسق، راهي تدس في السم في العسل، وانتم راكم تشاركوا معاهم وراكم تدعموا فيهم. جميع مرأة راهي تتفرج في المرأة هذه ولا تبع فيها، اقسم بالله ثلاثا ما فيها ذرة حياء. ولا كان لقيت مرتك ولا بنتك ولا اختك تتبع فيها، غير خويا العزيز كون عندك ردة فعل. اما لكن انتو الرجاله تتبعوا وحده كيما هذه، يعني الانسان ما يلقاوش يهضر لكم، ما لقيناوش نقولوا لكم. لكن عدت انت راجلك وتسمع هادي ولا تتفرج هادي، والله يا خويا مع كل احتراماتي انت والرجوله ما تلاقاوش الى يوم يبعثون، وراهو مشكوك في امرك 100%. خافوا ربي، ناس راكم مشاركين معاه في الجرائم اللي يقدموا فيهم، راكم مشاركين عند الله، راكم مشاركين. سلام.